أحبابي مخلصين على اليوتيوب وأصدقائي على الفيسبوك. النهاردة هنتكلم عن فيديو جديد خالص، هنتكلم فيه عن زيت الزعتر الطبيعي. هنقول دلوقتي الخواص بتاعته. الثيمول يفيد في حماية وتنظيف الأسنان وتطهير الفم. الثيمين يفيد في طرد الديدان من الأمعاء، وخاصة ديدان الانكريستوما والسكارس. الكارفاكرول مسكن للآلام، ويفيد في كثير من مشاكل الجهاز الهضمي ومضاد للالتهابات. كمال أو الفايدة، يعني الحاجات اللي فيها الفايدة، فوائده إيه؟ الفوائد بتاعته مضاد للالتهابات بتاعت القصبة الهوائية والالتهابات الشعبية والتهابات الجهاز التنفسي وحالات السعال الديكي. يفيد في كثير من مشاكل الجهاز الهضمي كالتهاب المعدة والأمعاء. مميزاته أيضا فاتح للشهية وطارد للبلغم ومهدئ للكحة والسعال، طارد للديدان وخاصة السكارس والانكريستوما، مضاد للفطريات بجميع أنواعها المسببة لأمراض الجلدية. مضاد للفطريات بجميع أنواعها ويفيد في تنظيف شعر الرأس من حشرة، يعني انحشرة القمل. يستعمل، يعني طريقة الاستعمال، يستعمل ظاهريا كدهان لعلاج وتنظيف الجروح والتقيحات الشديدة، لقدرته على قتل الفطريات. يستعمل كمضمضة، نجيب معلقة صغيرة أو ملعقة صغيرة على كوب ماء صغير لإزالة رائحة الفم وآلام الأسنان. 2. يستعمل دهان في الأماكن الجلدية المصابة. يستعمل لالتهابات الجهاز التنفسي استنشاقا. توضع ملعقة كبيرة على نصف لتر ماء وتستنشق بعيد عن أي تيار هوائي. تحياتي لكل أحبابي، وبكده يبقى احنا خلصنا حلقة زيت الزعتر الطبيعي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.